عسلامة ومرحبا بكم في إيكول أفيسان دو سوتيان سكولير. اليوم باش نشوفوا شابيتر مهم ياسر لجماعة تروازيام اني واللي باش نخدموا بيه برشا في الباك، اللي هو شابيتر نتاع لي سويت غيال. كي نقولوا سويت غيال تيرم ماهوش جديد علينا، قريناه عمناه والعام دوزيام اني مع بعضنا دي رابيل سور لي دو تيب اللي قريناهم عام دوزيام اني نتاع لي سويت، اللي هما سويت اريثميتيك وسويت جيومتريك. في التابلو هذا نلقاو ريكاب للي كاركتيرستيك نتاع لي سويت اريثميتيك اي لي سويت جيومتريك. نتعداو نعملو عليهم طلة الكل. قلنا اون سويت ما تكون اريثميتيك نعرفوها من عام ناول الا اذا كان الريلاسيون بين او دو ان بلس 1 موان او دو ان ايغال ديما ان ريال ار ويكون constant, c'est-à-dire une suite arithmétique هي succession تاع أعداد, c'est un ensemble des réels اللي يا إما من ريال لريال نزيدو R وإلا نقصو R ديما نفس ال R. بالنسبة للسويت جيومتريك الريلاسيون هذه c'est un produit يعني E de n plus 1 هي كالريزون هذاك اللي نسميوه Q fois E de n. mais لا باش نعرفو une suite arithmétique ولا لا نعملو E de n plus 1 moins E de n كان لقيناها R un réel qui ne dépend pas de n, donc suite نتاعنا arithmétique. وباش نعرفوا اللي suite géométrique ولا لا نعملو rapport E de n plus 1 sur E de n إذا كان لقيناه un réel qui ne dépend pas de n نقولوا راهي suite نتاعنا géométrique. نمشيو نشوفوا terme général نتاع suite arithmétique. une suite arithmétique تكتب sous la forme E de n égale E0 اللي هو le premier terme plus n fois le raison. كيف suite géométrique الترم جينيرال نتاعها يتكتب U de n égale U0 اللي هو le premier terme fois Q à la puissance n. به توا إذا كان احنا ما عناش الترم جينيرال ونحبوا وعنا ان ترم ونحبوا نطلعوا لو deuxième terme quelconque مش بالضرورة باش يكونوا consécutifs. عندنا relation تتسمى relation entre deux termes quelconques اللي هي بالنسبة للسويت arithmétique U de n égale U de p plus n moins p fois r. وبالنسبة للسويت géométrique U de n égale U de p fois q à la puissance n moins p. كيف شفنا عملناو لا somme des n termes consécutifs. كي باش نعملو عندنا سويت arithmétique فيها n nombre من U0 ل U de n moins 1 مثلا وإلا من U de 1 ل U de n. السويت هذيا نحبو نعملو somme تاع لي تيرم هذوما الكل. كيفاش ما لا somme تاعنا ديفيني n sur 2 fois le premier terme plus le dernier terme. الان هذا هو النومبر دو تيرم. كيفاش نعرفوه الانديس نتاع الديرنيي تيرم موان لانديس دو بروميي تيرم بلس 1 ديما هكا. مثلا اذا كان السويت نتاعي تبدا في الاو 0 وتوفى في الاو 10 مالا كيفاش نعرف الان هذيك بوتيتين نعرفها النومبر دو تيرم نعرفها 10 moins 0 plus 1 le dernier terme moins le premier terme plus 1 والسوم تاعنا تكون النومبر دو تيرم هذا sur 2 fois le premier terme plus le dernier terme. بالنسبة للسويت جيومتريك لا سوم تكون A اللي هو le premier terme اللي هنا سميناه A ولا U0 fois 1 moins Q à la puissance nombre de termes sur 1 moins Q. كيف فما شكون شافها عملنا فما شكون شافها سنة la relation entre trois termes consécutifs A, B et C بالنسبة لي دو سويت. يبدأ عندنا U0, U1 و U2 trois termes consécutifs. راهو عندنا فورمول تقول لنا اللي relation بين U0 plus U3 هي 2 fois U1 A plus C égale 2 fois B. وبالنسبة للسويت جيومتريك U0 fois U3 égale U1 au carré. لهنا احنا لي تيرم سميناهم A و B و C. على ذلك بالنسبة للسويت أريثميتيك نلقاو A plus C égale 2B. وبالنسبة للسويت جيومتريك نلقاو A fois C égale B au carré. بروغرام يماني وباش نمشيو للليميت نتاع لي سويت. اذا كان السويت نتاعنا اريثميتيك كي نحكيو على ليميت ديما نحكيو وقت اللي ان تمشي لبلوس لانفيني يعني ما عندناش دي ليميت اخرى.
هل الليميت هذيا ما نجمو نعرفوها الا بالسيني والا بالفالور نتاعها الغيزون ار. بالنسبه للسويت اريثميتيك اذا كان ار سوبيريور ا زيرو راهي الليميت si n tend vers plus l'infini نتاع e de n هي plus l'infini. كان r نيجاتيف راهي الليميت نتاعنا moins l'infini، وكان r égale 0 راهي الليميت نتاعنا تمشي لو بروميير تيرم اللي هي e0. توا نمشيو للليميت نتاع لي سويت جيومتريك. كيف بالنسبه في السويت جيومتريك كيف لي ليميت نتاعنا تحكم فيهم ولا الليميت نتاعنا هي فما كان في بلس لانفيني يحكم فيها كيف السيني نتاع كانوا كو انكادري انتر موان 1 et 1 راهي الليميت في البلس لانفيني 0. اذا كان الكو نتاعنا انفيريور ا موان 1 راهو لهنا ما عادش نحكيو على ليميت نقولوا او دو ان n'admet pas de limite. واذا كان الكو نتاعنا ايغال 1 راهي الليميت نتاعنا ايغال e0. توا si le Q نتاعنا أكبر من 1 alors عنا دو بوسيبيليتي. الليميت نتاعنا تمشي لبلوس لانفيني إذا كان لو بروميير تيرم supérieur à 0 والليميت نتاعنا تمشي لموان لانفيني si u0 inférieur à 0. توا البارتي اخرى اللي هي المونوتوني دون سويت ريال. كي نقولوا مونوتوني دون سويت نقولوا رانا نحبوا نعرفوا اذا كان السويت نتاعنا يا اما كرواسونت يا اما ديكرواسونت والا كونستانت، سيتادير السونس دو فارياسيون نتاع لي ريال نتاع السويت نتاعنا. مي باش نعرفوا بور سافوار qu'une suite est croissante, décroissante ou constante, on doit comparer tout simplement les termes e de n et e de n plus 1. Mais si e de n plus 1 supérieur à e de n, alors la suite interne est croissante. Si e de n plus 1 supérieur strictement à e de n, alors on dit la suite e de n est strictement croissante. Si e de n plus 1 inférieur ou égal à e de n, donc la suite est décroissante. وبالطبيعة إذا كان e de n plus 1 est strictement inférieur à e de n, la suite نتاعنا زادة strictement décroissante. وإذا كان عنا égalité بين e de n plus 1 و e de n راهي السويت نتاعي est constante. توا باش نعرفوا سي بون عرفنا قلنا اذا كان او دو ان بلس 1 اكبر من او دو ان راهي كرواسونت، اذا كان اصغر راهي ديكرواسونت، اذا كان قد راهي كونستانت. اما كيفاش تو باش نعرفوا اصغر واكبر؟ دونك يا نورمالمون دي ميثود دو كومباريزون. هما il existe deux méthodes pour la comparaison. يا اما نعملوا او دو ان بلس 1 موان او دو ان ونشوفوا السيني نتاعها. كان بوزيتيف معناتها او دو ان بلس 1 سوبيريور ا او دو ان دونك سويت نتاعنا ديكرواسونت. كانها نيجاتيف كرواسونت، كانها نيجاتيف راهي السويت نتاعنا ديكرواسونت. وكان او دو ان بلس 1 موان او دو ان ايغال 0 معناتها او دو ان بلس 1 ايغال او دو ان والسويت نتاعنا كونستانت. دونك هذه الميثود الاولى ان نشوفوا السيني نتاع او دو ان بلس 1 موان او دو ان. توا الميثود الثانيه ان نشوفوا e de n plus 1 sur e de n الفالور نتاعها par rapport à 1. إذا كان هي أكبر من 1، إذا كان الرابور e de n plus 1 sur e de n est supérieur à 1 بالطبيعة معناتها راهو e de n plus 1 supérieur à e de n والسويت نتاعنا كرواسونت. إذا كان الرابور هذا inférieur à 1 السويت نتاعنا ديكرواسونت. وإذا كان الرابور هذا égal à 1 يعني e de n plus 1 égal à e de n donc la suite نتاعنا est constante. Mais le récap نتاعنا les deux méthodes de comparaison نتاع les termes e de n plus 1 ou e de n هما يا اما la différence يا اما le rapport de division entre e de n plus 1 et e de n. توا نمشيو لو فامو برانسيب دو ريكورونس. هالبرانسيب دو ريكورونس هذا نستعملوه وقت اللي يبدا ما عندناش حاجه واضحه باش نجمو نبينوا بها، باش نجمو نعملو ديمونستراسيون تاعنا. شيحكي هالبرانسيب دو ريكورونس هذا؟ هالبرانسيب دو ريكورونس se repose sur deux étapes. L'étape الاولانيه يعطيني بروبريتي ويقول لي مونطري كيل اي فري، والا يعطيني égalité, on peut lui montrer qu'elle est vraie. On vérifie pour n égale 0. Mais
نشوفوا كان pour n égale à 0 اكل l'égalité ولا l'inégalité ولا البروبريتي اللي عطاها لي طلعت فري نمونطريها اللي هي فري وقتها نمشي للدوزيام ايتاب مونطريت اللي البروبريتي في البروميير ايتاب اللي هي vrai pour n égale à 0 تو je suppose qu'elle est vraie pour n et je montre qu'elle est vraie pour e de n plus 1 يعني نحط اللي البروبريتي نتاعي pour e de n est vraie et je montre qu'elle est vraie pour e de n plus 1 مثلا يقول لي montrer que la suite e de n est strictement supérieure à 20 par exemple. B. Je dois montrer que e0 est supérieur à 20 هذه اللون normalement يبدا عطيه لي e0 ولا عطيني باش نحسبها بعد je suppose que e de n est supérieur à 20 et je montre que e de n plus 1 est supérieur à 20 بعد les étapes هذوما زوز نقولوا اللي مالا pour tout n e de n est supérieur à 20 مالا le principe de raisonnement par récurrence شنو يعطينا P de n est une propriété vraie وقتاش pour toute n بالطبيعة وقتاش إذا كان P0 est vrai et si P de n est vrai alors P de n plus 1 est vrai وهكا نكونوا كملنا troisième année interne ou pour plus d'informations n'hésitez pas de visiter notre page Facebook École Avicenne de soutien scolaire et abonnez-vous sur notre chaîne YouTube École Avicenne de soutien scolaire.